يا مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية. أنا من دخلت بريطانيا قبل 5 شهور شفت فيه إيجابيات حاب أتطرق لها من وجهة نظري ومن معاملتي اللي شفت في بريطانيا خلال فترة وجودي هذه. هذا ما يشمل كل سكان بريطانيا، في الصالح في الطاشين وهناك الزين، لكن أنا بتكلم عن اللي شفته، والأغلب الناس تتفق معي بهذه النقاط ال5، وممكن أنت ما تتفق معي في هذه النقاط من اللي شفته أنا واللي بنقله اليوم. ممكن أكون مختلف معاك أو تتفق معي، لكن أنا اللي واجهته وشفته أسرد لكم إياه على شكل نقاط، ولكن ما بدخل في تفاصيل عميقة وتفصيلية عشان ما يطول عليكم الموضوع وعشان ما أشعب الموضوع. وإذا شفت أن هناك وجهة نظر وعندك تعليق وعندك موضوع تحطه في التعليقات وتخبرني عنها. النقطة الأولى اللي بتكلم عليها واللي شفتها إيجابية كثيرة هي اللغة الإنجليزية. اختصرت وقت وجهد كثير علي في التعامل في أشياء كثيرة خلال الفترة اللي قعدت اللي 5 شهور. أكيد عندك خلفية كلمات حتى تقدر تفهم عليهم، ولكن حتى لما تجيد الكلام كل هذا يختصر وقت وجهد أسرع، لأن هذه اللغة الأم الموجودة في العالم. مثال، لو أنت في بلد غير إنجليزي وعربي بيصعب عليك، لأن لغتهم أول مرة تسمع فيها، لغة أول مرة تسمع كلماتها، وصعب أنك تتعايش فيها وتسمع، وبتواجه صعوبة في التعايش في هذاك البلد اللي لغته غير عربية وإنجليزية. لذلك قلت عامل اللغة من أهم الإيجابيات اللي أنا شفتها في بريطانيا، وسهلت لي أمور كثيرة عن الإنجليزي شوية أقدر أمشي حالي فيه. فهذه النقطة وفرت علي أشياء كثيرة وجهد ما في داعي أنك تروح تعين لك مترجم وتشوف لك والنقاط هذه كلها. مقارن باللغة الإنجليزية في دولة إنجليزية وفي دولة ثانية لغتها مش إنجليزية ولا عربية، فأنت جاي من مجتمع ما في خلفية من هذه الدولة، أنك بتكون صعب عليك. النقطة الثانية النظام. ما بقول الكل، ولكن أغلب الشعب هنا غالبا ما يحب النظام، وأكيد في مخالفين وفي ناس ما تحب النظام، في غجر، لكن البلد والناس ثقافة النظام عندهم سائدة. اللي شفته أنا أغلب الشعب واللي شفتهم في أكثر من جهة في أكثر من معاملة يحبون النظام والالتزام بالنظام، لأن الطابور نفسه هذا فيه الصغير وفيه الكبير وفيه الشايب والمقعد، فهم صبورين منتظرين منتظمين. فإذا تجاوزت الطابور تجاوزت عليهم انت تعرف تحلى بالصبر والهدوء والانضباط، لان هذا السائد الموجود عليه، وهذا من الايجابيات اللي عجبتني. الثالث نقطة اللي اريد اتطرق لها هي المواصلات. عجبتني شبكة المواصلات بكل انواعها، تغطي كل جزء في الدولة. مثل اذا تاخرت في الطلعة المشوار بعيد تحتاج مثلا تاخذ باص، بعدين تطلع في منطقة وتروح تاخذ باص ثاني عشان يوديك، فهذه التأخرات نسبة بسيطة سلبية. ولكن اللي ما عنده يشتري سيارة، فهذه بدائل موجودة تغني وتكفي بالتنقل ومتوفرة بأسعار رمزية، مثل ما ذكرت في الفلوج السابق عن شيفيلد. عكس البلدان الثانية إذا ما عندك سيارة تضطر تاخذ تاكسي، والتاكسي يعتبر نسبيا أغلى، ولكن لا يوجد بديل. لذلك أنا أشوف المواصلات مهمة من الإيجابيات الموجودة في بريطانيا. رابع نقطة الجو. أنا من محبين هذا الجو، مغيم ما في شمس، حتى برودة الطقس في بريطانيا في عز البرد مش مثل شمال الكرة الأرضية كندا والسويد توصل 24 تحت الصفر، برد صاقع، لأن البرد هنا متعايش تقدر تتعايش فيه. لكن أنا في نقطة أتفق مع بعض الناس فيها اللي هو المطر، يعني يكون برد ومطر تعيق الحركة كاملة، عكس الدول العربية والثانية اللي توصل 50. هنا الجو أنا بالنسبة لي يكون معتدل، عشان كذا حطيت الجو من الأشياء الإيجابية اللي أنا شفتها. ممكن تتفق معي ممكن ما تتفق معي، لكن شاركني آراءك مثل ما ذكرت في التعليقات. النقطة الخامسة اللي هي المساواة في كل شيء. الكلمة هذه لها معاني وتدرجات كثيرة ومواضيع كثيرة، ولكن بالمجمل المساواة في المعاملة، بغض النظر عن كانت معاملتك لا يتعاملون مع بشرتك ولا قبيلتك ولا جنسيتك ولا محسوبيتك ولا واسطتك، الكل سواسية في المعاملة. هذا اللي أنا جربته، وهذه الميزة سمعت عنها الكثير وشفتها من يوم وصلت هنا. أنا بغيت أتطرق إلى تفاصيل في أشياء تفاصيل كثيرة، ولكن ممكن أنزل موضوع إذا حبيته. لذلك من معاملتي هنا شفت أن حسب معاملتك تمشي الأمور وليس حسب مكانك أو أشياء أخرى. هذا اللي خلتني أقول أن المساواة موجودة من النقاط الإيجابية اللي أنا حبيتها. طبعا في هناك مزايا وفي هناك مزيد من الإيجابيات، لكن أكتفي بهذا القدر وما أريد أطيل عليكم الموضوع، ونراكم في القريب العاجل بإذن المولى عز وجل. أترككم في أمان الله وفيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم.